سناب شات. كيفكم؟ شو اخباركم؟ جهزت حالي للخطبة. شوفوا outfit الخطبة اليوم كيف غريب، ما حدا عمره راح بجينز على الخطبة، قلت كون انا اول وحدة. عم بمزح يا جماعة، طلعت الخطبة مو اليوم، وانا مفكرة اليوم وغيث مفكر اليوم. يعني صدفة انه غيث حكى مع الشخص نفسه واكتشف انه الخطبة مو اليوم. انا كنت عم بنشر اشاعات. انتو فهمانين انه انا مهيئة حالي وفستان وحاجة شعر وقصة، ما في خطبة. استروا علي يا جماعة، استروا علي. من بعد اللي صار اليوم انا متأكدة انه غيث رح يبطل يوثق فيني. اقسم بالله لو ماني متصل انا وحياة الله كنا قاعدين هلا ونستناهم بالحفلة، كنا بالقاعة قاعدين، ما في كراسي وطاولات. بالصدفة اتصلت انا، قلت بس هيك خليني اضيع وقت بما انه صار نام، خليني اتصل له. صح، انا نمت بعد ما درست مشان هيك اختفيت. ولا ومطلع البدلة وصار مجهز. إيه. قلت لهم كيف؟ شو كيف؟ انه كيف اخترتي انت تاريخ اليوم؟ إيه، كيف اخترت انه اليوم؟ انا بقول لكم ساره بحياتها ما قرأت جملة كاملة، تقرأ كلمة وبعدين خلص. فقرأت انه الزلمة كاتب لنا اكدوا ب 1/9/2024، تمام؟ طب هي شافت 1/9/2024 قالت اكيد هذا التاريخ. بعد تاريخين. قالت اكيد هذا التاريخ. مشكلته ولا فاتت قرأت العرس ولا امتى الخطبة ولا شيء ولا شيء، خلص المهم شافت التاريخ قالت اكيد خطبه تاريخ، خلص هذا هو. It makes sense. يعني باعت الكرت وتحت description، خلص ما حفوت على هذا بقرا description. صح معك، هو غلطان، هو غلطان، الغلط عليك. المهم outfit اليوم يا جماعة، طالعين ما بعرف لوين. غيث تعال فرجيني your outfit كمان. المهم شورت تيشيرت، تعال لانه حلو، مع شي شحاطه، مع شي مع شي مع شي مع شي. المهم في عطر بس عشان تشوفوا المبالغة. okay في عطر، جزدان، lipstick فقط. الشنطة ماش. والله لا. والله لا. بس بدي اشوف شغله والله. شو بدك تشوف؟ اعطيني. شو بدك؟ بدك تضرب مرة؟ انت عم تضرب. عامل kick boxing هون. بدي فرجيكم الميك اب المهضوم مع الشعر. Look، عملت اسرع ميك اب بالعالم. عم كل يوم عم بعمل روتينات جديدة يعني. بس عملت هذا الايلاينر تبع ال eye shadow لانه عجبني، عامل هيك سحبه للعين حلوة، مع انه بس حاطه concealer و blush و lipstick، حتى ال lipstick combo حلو. وعملت شعراتي انا ضفرتهم لحالي بس والله. يلا وين رايحين؟ انا هي حياتي كل يوم نطلع بس ما في destination.